السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير عليكم جميعا. أنا مهندس محمد فرج، مؤسس فرقة الطب. مبسوط جدا إن احنا مع بعض النهاردة في الويبينار الخاص بنظم المعلومات الجغرافية. احنا بدأنا الشركة دي من 3 سنين. كان هدفنا إن احنا نساعد الطلاب لسوق العمل بشكل صحيح بعيدا عن شكل الكورسات التقليدية. خلال السنتين اللي فاتوا دربنا مئات الطلاب في مجال الهندسة، مجال هندسة المساحة. الهدف من الويبينار ده ان احنا ضفنا جزء جديد عندنا في الشركه، الا وهو نظم المعلومات الجغرافيه. ان احنا كمان جايين النهارده مش عشان نقول لك سجل معانا في الكورس، لا احنا جايين نقول لك يعني ايه جي اس، بنستخدمه في ايه في حياتنا اليوميه او المشاريع الكبيره، ازاي نبدا نتعلمه بالطريقه الصحيحه. وان شاء الله هنسمع مع بعض شرح مبسط من دكتور محمد المليجي، خبره 12 سنه في مجال نظم المعلومات الجغرافيه، عشان تطلع من الويبينار ده فاهم هتبدا ازاي واول خطوه هتاخدها هتكون ازاي. نصيحتي ليكم ورقه وقلم، عشان لو في اي سؤال اي استفسار اي ملاحظه تقدروا تكتبوها. بلاش اطول عليكم وخلينا نبدا. اتفضل يا دكتور. كلية الآداب، قسم جغرافيا جامعة حلوان، وحاصل على درجة الماجستير في 2019، برضه في تخصص نظم المعلومات الجغرافية من جامعة حلوان، ولسه حاصل على درجة الدكتوراه من جامعة المنصورة في تخصص السبيشال اناليسيز من جامعة المنصورة، كلية الآداب نظم المعلومات الجغرافية. أنا حابب النهاردة إن شاء الله إن أنا أشرح لكم يعني إيه جي اس، واللي حابب يبدأ معانا ويدرس جي اس يبقى فاهم يعني إيه الكونسبت بتاع الجي اس وإزاي يدخل فيه، وإيه المجال اللي هو يقدر يختاره ويقدر يستفيد منه في الجي اس. استأذنكم، أنا بس هعمل أنتوا كده شايفين الشاشة قدامكم؟ أنتوا كده شايفين الشاشة قدامكم؟ لا، تمام طيب، تمام يا فندم، تمام تمام مهندس. احنا الاوتلاين بتاعنا في المحاضره دي انا هشرح انترودكشن بسيط عن الجي اس. هشرح السوفت وير اللي الجي اس بيستخدمها، سواء كان جاي من شركه ايزي او سواء كان جاي من اوبن سورس. انا بس كنت عايز اسال سؤال بس بسيط، كلكم عندكم خلفيه بسيطه او باك جراوند عن الجي اس، ولا في منكم مثلا اول مره يسمع عن مصطلح الجي اس؟ انا عندي خلفيه بس ما استخدمتش، يعني تمام. ما مارستش. عندي خلفيه هو بيعمل ايه لكن ما مارستش. تمام. أول مرة أتعامل في الجايز. تمام. ماشي. الجي اس يا جماعة ببساطة شديدة جدا هو العلاقة ما بين المكان وما بين الخريطة. يعني انت دلوقتي لما بتبقى عايز تروح مشوار، كل الناس دلوقتي لما بتبقى عايزة تروح مشوار او عايزة تروح مكان هي مش عارفة تروح فين، فبتفتح جوجل ماب والنبي يشوف لي اللوكيشن على جوجل ماب فين او المكان فين عشان اقدر ان انا اوصفه. الجوجل ماب ده هو جي اس بس بصورة مختلفة. هو جاب لك المكان واقعي حطه لك على خريطة عشان تقدر تشوف المكان الواقعي ده فين على الخريطة. طيب ده هنشرحه ده باختصار بسيط جدا يعني ايه الجي اس. هنشرح الابلكيشن اللي بيستخدمها الجي اس، هنشرح ايه العلاقه ان انت عشان تعمل الماب ده لازم يكون عندك ايه عشان تعمل الخريطه. هنشرح بعد كده ازاي تعمل انت الخريطه بتاعتك وتقدر ازاي تنشئها وازاي تستخدمها في المجالات بتاعتك المختلفه. كل ده هنشرحه النهارده معاكم. طيب، انا زي ما قلت ان الجي اس هو العلاقه اللي بتربط ما بين ارض الواقع وما بين الخريطه بتاعتك في جميع المجالات المختلفه. طيب ده عن طريق ايه؟ عن طريق سوفت وير اسمه ارك جي اس او كيو جي اس، وبيطلع من خلال السوفت وير ده بيطلع داتا. الداتا دي بنقدر نستخدمها زي جوجل مابس كده او جوجل ايرز او الكلام ده كله. طيب بيعمل ازاي الكلام ده؟ الكلام ده ان انت عندك مثلا بتبقى واقف في الشارع شايف المحل او شايف الكشك او شايف المستشفى او شايف العربيات او شايف الطريق او شايف الكلام ده كله. الجي اس بياخد الحاجات دي وبيبدأ يحللها لك ويعملها لك في شكل طبقات، زي مثلا الشكل اللي انتوا شايفينه قدامي ده كده. بيفصلها لك على اساس طبقات. بمعنى انا مثلا واقف في العمارة بتاعتي او واقف قدام العمارة بتاعتي، شايف الشارع، شايف المحلات، شايف عربيتي، شايف الباركينج، شايف الرصيف، شايف الكلام ده كله. هو بقى بيصنف لي كل ده على اساس لاير للشوارع، طبقة خاصة لوحدها للشوارع، طبقة للمباني، طبقة لقطع الأراضي، طبقة للحدائق والمنتزهات، طبقة للمحلات، طبقة للعربيات. كل ده بيفصله لي بحيث ان انا اما اجي ادرس المنطقه واجي اعمل اناليسيز او تحليل المنطقه دي واشوف انا رايح فين بعد كام سنه والكلام ده كله، تبقى عندي طبقات تقدر توضح لي الحاجات دي كلها.
لغايه دلوقتي حضراتكم فاهمين ولا في مشكله بالنسبه لكم؟ تمام يا هندسه، تمام زي الفل. طيب دلوقتي انا عايز اسالكم سؤال. ممكن حابب اعرف كل واحد من اللي موجودين معلش سريعا كده هو شغال في تخصص ايه؟ انا 17 سنه كباري وحاليا شغال صار. تمام. وبعدين بقالي 5 سنين كده هندسة طرق وترع. تمام. هندسة المساحة بشكل عام كل شيء تقريبا هندسة. تمام. حلو، يعني معظمنا كلنا شغالين في المساحه، صح كده؟ تمام، مساحه، كلنا الطرق مساحه، والمساحه. اغلبنا مساحه. طيب الجي اي اس طبعا هيفيدكم كتير جدا في المجالات بتاعتكم، وده هقوله لكم بس بعدين. خلينا اقول بس اهم المجالات اللي بيشتغل فيها الجي اس وبيرتبط بيها الجي اس. اول حاجه المواد المائيه. شبكات الصرف، شبكات الميه، كل ده الجي اس بيشتغل فيه. طب الجي اس بيشتغل فيه ازاي؟ انا دلوقتي لو عندي شبكه صرف ميه وعايزه ارسمها او عايزه ابنيها، تمام، بستخدم الجي اس. في ايه؟ ان انا بعمل يوتيليتي نتورك او بنعمل اناليسيز لشبكه الصرف دي، بشوف ايه افضل مكان نعمل فيه شبكه الصرف، افضل مكان نعمل فيه افضل وصلات، افضل ماتيريال، ايه هي مناطق البدايه ومناطق النهايه، كل ده بنستخدمه عن طريق الجي اس. طيب تاني تخصص اللي هو تدهور الاراضي، تمام، واستخدامات الاراضي. انا دلوقتي لو عندي ارض زراعيه، تمام، عايز اعمل لها اعاده هيكله او عايز استخدمها استخدام سهل او الكلام ده كله، او استخدمها استخدام امثل، او عايز ازرع محاصيل معينه، لا انا شايف طبيعه الارض والحاجات دي كلها الجي اس هو اللي بيحددها بناء على ايه؟ بناء على صور الاقمار الصناعيه. بشوف عن طريق صور الاقمار الصناعيه طبيعه الارض بتاعتي ايه، وبالتالي انا بعرف هل هي مناسبه لزراعه المحاصيل دي او لا. استخدامات الاراضي، انا مثلا لو انا عندي ارض صحراويه وعايز ازرعها، فانا بشوف الاول الارض الصحراويه دي مناسبه ولا مش مناسبه. طب ايه الاساليب اللي انا بقدر استخدمها عشان ازرعها؟ طب الارض دي هل هي مناسبه مثلا للبنى، مناسبه مثلا ان انا انشا عليها مصنع، مناسبه ان انا انشا عليها مدرسه، خدمات، كل ده بيحدده لي الجي اس. طيب اداره الازمات والمخاطر. استاذنكم بس لو حد فتح المايك يقفله معلش، يبقى انا اكون شاكر لكم جدا. ثالث حاجه، لو انا عندي اداره الازمات والكوارث. لو انا عندي مشكله مثلا حريقه، مثلا عندي حادثه على الطريق، اي حاجه، الجي اس بيحددها لي. طب الجي اس بيحددها لي ازاي؟ ان هو بيشوف مثلا لو الحادثه بيحددها، بيشوف مثلا لو انا الحادثه دي مثلا على كوبري اكتوبر، فبالتالي بشوف اقرب طريق بديل لكوب اكتوبر بحيث ان العربيات تمشي عليه، بحيث ان انا افضي الطريق للحادثه، اقرب مستشفى عشان انقل فيها المصابين، اقرب اسم شرطه عشان اروح مثلا اعمل بلاغ او اروح ابلغ او الشرطه تيجي تحصل الموضوع. لو في مثلا عربيه لا قدر الله اتحرقت او في حريقه او بتاع، اشوف اقرب نقطه مطافي فين واقدر ان انا اوصل لها عن طريق الجي اس. كل ده بيحصل عن طريق الخريطه اللي بيستخدمها الجي اس. طيب التغيرات المناخيه، طبعا احنا كلنا عارفين ان دي قضيه عالميه شغاله دلوقتي على مستوى الدول العالميه، بيشوفوا التغيرات المناخيه وبيشوفوا ذوبان الجليد والكلام ده كله. طب الجي اس بنستخدمه ازاي؟ بنستخدمه في حاجه اسمها مقارنه. احنا بنقارن التغيرات المناخيه دي مثلا سنه 2000 وسنه 2025، ايه اللي حصل في التغيرات المناخيه. طب دي بجيبها ازاي؟ بجيبها عن طريق خرائط، بجيب مثلا راستر او صوره اقمار صناعيه او خريطه، بجيبها مثلا سنه 2000 واجيب خريطه تانية سنه 2025 واشوف المنطقه دي ايه اللي حصل فيها في الفتره دي كلها. عندي مثلا مدينه كامله، انا مثلا راجل واخد بحث مثلا او شغال في هندسه الطرق او الكلام ده كله، عايز اشوف تطور شبكه الطرق اللي موجود في المدينه دي مثلا من الفتره دي، من فتره 2000 مثلا ل 2025، برضه تقدر تعملها عن طريق الجي اس. الامن الغذائي، طبعا احنا عارفين كلنا دلوقتي المشاكل اللي بتتم في الدول الافريقيه وفلسطين والدول العرب والكلام ده كله عن طريق عن حاجه اسمها الامن الغذائي. طبعا الجي اس بيوفر كل ده ازاي؟ ان هو بيشوف اكتر المناطق اللي هي تحتاج لغذاء او فيها مجاعه، ويبدا ان هو يطلعها ويطلع لي سبل لعلاجها وطرق علاجها. نفس الكلام في الصحه، لو انت عايز تبني مستشفى فبتشوف اقرب مستشفى او اقرب منطقه سكنيه، اقرب مستشفى تقدر تخدمها ايه. طب ايه افضل مكان تعمل فيه المستشفى دي تخصصها ايه، عشان على حسب دراسه المنطقه. نفس الكلام تمام للاقتصاد، نفس الكلام لليوتيليتي،
والترانسبورتيشن. انت دلوقتي عايز تعمل شبكه طرق فيها مرور وفي سيوله مروريه، عايز تحل مشكله مروريه، ازمه مروريه، الكلام ده كله بيتم عن طريق الجي اي اس. طيب انا عندي 3 انواع من السوفت وير الخاصه بالجي اي اس. عندي نوع عادي اللي هو جوجل مابس وجوجل ايرث وابل مابس. خلوني كده، لو انا دخلت، طبعا كلنا عارفين جوجل مابس، لو انا دخلت على جوجل مابس تمام هيفتح معايا ده جوجل مابس الطبيعي. بص هنا هتلاقوا المحلات والطرق والشوارع، ده يعتبر جزء من الجي اس. ان انت لو دخلت اي مكان عايز تروح اي مكان هتسوش، هيطلع لك الايه، هيطلع لك الخريطه بتاعتك واتجاهاتك فين وبتاع نفس الكلام. طيب لو انا جيت برضو على جوجل ايرث، لو احنا كتير جدا مننا كمساحين او مهندسين وبتاع بنرسم او بنشتغل على جوجل ايرث، لو احنا بنستخدم برضه لو عايزين نطلع طبقه بوينت، عايزين نطلع طبقه اي حاجه، نفس الفكره خالص، نفس الفكره بالجوجل ماب. دي تعتبر ابسط الوسائل اللي بيستخدمها الجي اس. طيب لو انا جيت هنا واشوف ايه هي الحاجه اللي هي تعتبر متوسطه، عندي حاجه اسمها ارك جي اس اونلاين وماب بوكس، ودول انا هشرحهم. هي زي ابلكيشنز، زي تطبيقات جي اس بس على النت. تمام، يعني بالتالي انا يعني هشرحها لكم بعدين، بس لازم نبقى فاهمين الكونسبت. ابلكيشن تقدر تستخدم الجي اس زي جوجل مابس كده وجوجل ايرث بس على النت، بيبقى مرتبط بكلاود او سيرفر. طيب الديسكتوب الثالث بقى، الحاجه اللي احنا بنعتمد عليها اعتماد كلي، وهو الارك جي اس برو والكيو جي اس. في حد منكم سمع عن الارك جي اس برو والكيو جي اس ولا لسه اول مره؟ لا سمعنا عنه. طيب تمام. طيب ناس كتير جدا بتيجي تسالني وتقول لي ايه الفرق ما بين الارك جي اس برو والكيو جي اس؟ الاثنين بينفذوا نفس الوظيفه، والاثنين بيعملوا نفس المهام، والاثنين بيعملوا نفس الوسائل ونفس الوظائف، باختلاف حاجات بسيطه. ويمكن الجي اس برو او الارك جي اس برو بيتفوق على الكيو جي اس في الموضوع ده. احنا عندنا الارك جي اس برو ده طبعا تبع شركه ازري، شركه امريكيه، ده بلايسنس، وطبعا كل حاجه فيه بفلوس، سواء كان ابلكيشنز او لايسنس او الكلام ده كله، بس يعني لا غنى عنه في شغل الجي اس. اول حاجه تاني حاجه كمان ان هو مش كل الاجهزه بتشتغل عليه. لو انت عندك اللاب بتاعك بطيء شويه او امكانياته مش هينفع ان انت تشتغل على ارك جي اس برو فيجن اعلى، ولو اشتغلت عليه هيبقى مهنج معاك شويه. والايزر دلوقتي بتحاول تعالج الموضوع ده بان هي بتحاول دلوقتي تخفف من الاستورج بتاعت الارك برو والكاش بتاعه. عندك كمان الفانكشن بتاعت الجي اي اس اللي هي الادوات والتولز والاستخدامات بتاعته اعلى من الكيو جي اي اس شويه، ولكن الكيو جي اي اس يتفوق على الارك برو، الجي اي اس برو في حاجات كتير. اولا مجانا، ما بيدفعش اي فلوس، في اي شخص عادي مننا لسه بيبدا جي اي اس او لسه بيبدا يتعلم جي اي اس ممكن يخش ويحمله ويستخدمه عادي جدا، ما فيش اي مشكله. بيشتغل على اي جهاز سيستم وعلى اي لاب، حتى لو اللاب بتاعك ضعيف شويه بيشتغل. عندك كمان في تولز تقدر انها تشتغل تبقى تقدر انها تشتغل معاك، ولكن مش بنفس امكانيات طبعا شركه اي سي. يعني انت لو عندك بروجكت كبير وعايز تشتغل فيه تولز معينه والحاجات دي كلها، عايز تعمل اناليسيز وسبيشال اناليسيز، وعايز تعمل نتورك اناليسيز، وعايز تعمل حاجات ادفانتست، طبعا مش هينفع تستخدمها من الكيو جي اي اس. الكيو جي اي اس ممكن اي حد بتاع بروجرامر، اي واحد بتاع برمجه ممكن يخش يضيف تولز عليها، ويقدر يضيف تول ويعدل في التولز ويعدل في الحاجه ويعمل الحاجه اللي هو عايزها. لكن الارك جي اس برو مش هينفع، لانه طبعا بيبقى تابع لشركه ازري، ففي قيود شويه وليميتيشن شويه في الموضوع. طيب الفرق ما بين الاثنين في الفيو ويندو، ان انت عندك دلوقتي ده الكيو جي اس ده بيبقى شكله هو نفس فكره الارك جي اس برو، بس باختلاف الادوات زي ما انا قلت لكم. الارك جي اس برو بيبقى بالشكل ده شكل الويندو بتاعه. بص الفرق ما بين الاثنين، طبعا انتوا يعني بالخبره كده هتفهموا الفرق ما بين الاثنين، ان ده هيبقى اقوى من ده، ولكن الليميتيشن هم الحاجه اللي هي مش في صف ازري وفي صف كيو جي اس. طيب ناس كتير جدا تسالني تقول لي انا لو دخلت الجي اي اس ده انا هستفاد ايه؟ انا هتعلم ايه؟ او مثلا انا اقدر استفيد بيه في ايه؟ اولا انت تقدر تعمل زي ريموت سنسنج، او تقدر تعمل خريطه، تجيب صوره من المكان اللي انت فيه. يعني انت قاعد في منطقه معينه، عايز تشوف المنطقه دي وانت قاعد، عايز تشوف اقرب مستشفى، اقرب مدرسه، اقرب مثلا شارع عندك، اقرب مسجد، عايز تشوف الخدمات،
عايز تشوف الشارع مثلا، عايز توصل لحد جوه المنطقه، عايز تعمل، تقدر تشوف الكلام ده من الخريطه. ان الخريطه هي عباره عن صوره فضائيه ومعاها شويه لايرز بتوضح لك الحياه كلها. ايه تاني؟ ممكن ترسم خرائط 3 دي، يعني انت ممكن تشوف المكان اللي انت قاعد فيه 3 دي، مش محتاج ان انت تنزل تشوفه. يعني انت لو عايز تخش على اي حاجه دلوقتي وانت قاعد في مكانك عايز تشوفها وتتعرف عليها، و3 دي كمان تقدر ان انت تخش وتشوفها وتتعرف عليها من الجي اس. تقدر ترسم خرائط، تشوف الخريطه بتاعتك، تقدر ترسم الخريطه وتشوف الخريطه دي عباره عن ايه وتطلعها، وتقدر تطلع داتا كامله. لو واحد مثلا قال لك انا عايزك توضح لي المنطقه، مثلا المنطقه اللي انت عايش فيها دي فيها كام مستشفى، وفيها كام مدرسه، وفيها كام مسجد، وفيها كام كنيسه، ومثلا عدد السكان فيها قد ايه، وعدد المساكن فيها قد ايه، والكثافه السكانيه فيها قد ايه. كل ده تقدر تطلعه من الخريطه، وتقدر توصل ده للكاستمر بتاعك، وتقدر توصل ده للراجل اللي بيسأل على الحاجه دي بدون اي جهد وبدون اي تعب. تقدر تعمل اناليسيز. ايه بقى الاناليسيز؟ ان انا دلوقتي مثلا، انا لو واحد زي ما انا قلت كده عنده مثلا محل جمله، محل بيع جمله، وعايز مثلا عنده بضاعه وبيوزع لعملاء جنبه، فعايز عايز انت تعرف، انت مثلا تاجر جمله، عايز تعرف ايه اقرب المحلات اللي تقدر توزع لها. هل انت محتاج تنزل المنطقه كلها على رجلك بقى وتمشي وتتمشى وبتاع وتشوف عشان تعرف إيه؟ لا، الكلام ده كله مش هينفع. الجي اي اس بيوفر لك ده، بيوفر لك ان انت لو تاجر جمله تقدر تشوف المحلات القريبه منك اللي تقدر توصل لها البضاعه اللي انت عايز تبيعها لها، وبتكلفه في النقل وبسعر ارخص وبكل حاجه. فده بيتم عن طريق الجي اس. تقدر ان انت تشوف مثلا، انت دلوقتي لو بتبني محل او بتعمل عندك محل او عندك مثلا مدرسه، وعايز تعرف المدرسه دي بتخدم قد ايه من المنطقه بتاعتك، ايه الحيز النطاقي بتاعها، بتخدم كام كيلو من المدرسه، تقدر تعرفه من الجي اس. لو انت عايز تعرف إيه، مثلا انت منطقه فيها مطر مثلا، وعايز تعرف المناطق اللي فيها اكتر كميه من الامطار، وايه المناطق اللي ممكن تبقى ما ينفعش تمشي على الطرق دي عشان في مشاكل في المطر او في مشاكل في سيوله المطر او الكلام ده كله، تقدر تستخدمه بالجي اس. دي حاجه اسمها سبيشال اناليسيس. سواء بقى عايز تعمل تحليل سكاني، عايز تعرف مثلا المنطقه اللي انت فيها دي في نسبه الاطفال منها قد ايه، نسبه الستات منها قد ايه، نسبه الرجاله منها قد ايه، كل ده تقدر تعرفه عن طريق الجي اس، سواء كان سبيشال اناليسيس او statistical اناليسيس اللي هو التحليل الاحصائي. طيب الجي اس بيفهمك ايه كمان؟ انا دلوقتي، انا مثلا والدتي او والدي او اي حد كبير في السن بيجي تقول له يا حاج او مثلا يا والدي افتح الجوجل مابس، يطلع يقول لك ايه يا ابني الجوجل مابس ده؟ طيب انا مش فاهم حاجه يا ابني، بيفتح جوجل مابس مش فاهم حاجه، قدامه خريطه وشوارع وكل حاجه، بس يقول لك انا ما بعرفش اتعامل. الجي اس بيعلمك، بيقول لك لا، خلي بالك ان الخريطه دي فيها الليبل بتاع الشوارع، فيها المستشفيات، فيها الباركنج، فيها المدرسه، تقدر ان انت تطلع، بيحدد لك كل حاجه بسيمبولوجي مختلفه، بحيث ان الراجل ده كمان لو مش عارف يقرا او تعليمه مثلا على قد مش عارف ايه، يقدر باللون وبالنظر يقدر يشوف الجي اس. المستشفيات هتبقى بلون، المدارس هتبقى بلون، الجامعات هتبقى بلون، المساجد هتبقى بلون، الطرق بذات نفسها هتبقى بلون سواء شارع جانبي او شارع رئيسي، المساكن نفسها والميه والترع والكلام ده كله هيبقى بلون. فبالتالي انت دلوقتي عايز الحاج لما يجي يبص على اللون هيعرف يا عم ده ترع، لا يا عم، فخلاص حفظ الخريطه، فيقدر يطلع المكان اللي هو ساكن فيه او المكان اللي هو عايز يروحه بطريقه سلسه جدا عن طريق الالوان، مش محتاج ولا يقرا ولا يدور ولا يبحث. ده بيوفره لك الجي اس. طيب انا عندي نوعين من الجي اس، عندي نوعين من الداتا في الجي اس. انت دلوقتي عشان تشتغل جي اس لازم يكون عندك داتا. انا دلوقتي راجل في الواقع، انا واقف في الواقع، فعناية بتجيب ايه؟ بتجيب الحاجه اللي قدامي. نفس الكلام انا محتاج ايه قدامي عشان اشوف الجي اس كويس واقدر احلل الجي اس واقدر ارسمه؟ محتاج صوره فضائيه عشان اشوف انا بعمل ايه، ومحتاج داتا رسم ارسمها. كأن واحد كده بتجيب، كأن حضرتك دلوقتي مين اللي كان بيرسم زمان على ورق الكلك، او مين كان زمان بيشف الخريطه من على ورق الكلك؟ كان يقول لك يا باشا شف لي الخريطه دي من على ورق الكلك، فكان يجيب الخريطه ويحط ورق الكلك او الورق الشفاف ده فوقيه ويقعد يرسم زي ما كان بيرسم على الخريطه. الراستر بالنسبه لي دي خريطه، والداتا اللي انا برسمها دي اللي هو ورق الكلك. كلكم اشتغلتوا على ورق كلك قبل كده، او كنتوا زمان بترسموا وبتشفوا رسم زمان، صح كده؟ هي نفس الفكره بالظبط. تمام.
هي نفس الفكره بالظبط. انا بجيب ورق كلك وبحطه على الصور الفضائيه واقعد ارسمه واصنفه والونه عشان اعمل خريطه او اعمل لوحه فنيه اقدر اشوف انا عايز منها ايه. نفس الفكره. طيب هنا انا عايز اوضح لكم حاجه بس معينه. انا عندي هنا، انا بس هجاوب قدام شويه. شايفين الصور اللي قدامكم دي؟ الصور اللي قدامكم دي احنا كلنا شايفينها على بعضها كامله، كلها على بعضها كامله، ولكن في الحقيقه الصور دي مش كامله، الصور دي متقطعه. عارفين البازل؟ البازل الصور الفضائيه اللي احنا بنشوفها اللي هي دي، انا هجيبها لكم ثواني. شايفين الصوره دي؟ لما نيجي نخش كده على 10 من رمضان، شايفين ايه اللي بيحصل؟ شايفين لما بزوم وبعمل زوم اوت وزوم ان ايه اللي بيحصل؟ بصوا كده، في زي مربعات بتظهر وتبان معايا. الصور دي بص اهي، شايفين البكسله دي؟ دي عباره عن ايه؟ دي عباره عن مربعات زي البازل، كل مربع من ده ليه رقم. مجرد ما بتقعد تجمع المربعات دي والارقام دي على بعض تظهر الصور الفضائيه بالنسبه لك بالشكل ده. عشان كده كل ما تزوم كل ما بتظهر حاجه تختفي، كل ما تقرب بص اهو هتلاقوا المباني مش واضحه، بس كل ما بزوم هتلاقوا المباني بتوضح، المباني بتوضح كمان. هتزوم اكتر هتلاقي المباني بالنسبه لك وضحت. بس دي حاجه اسمها مربعات، البازل والمربعات بيجمعوا جنب بعض عشان تبين الحاجه. هي نفس الفكره بالظبط. الراستر لازم تبقى كلها مربعات جنبها بتعمل. طب الفيكتور او الرسم اللي انا برسمه هو اللي انا بمشي عليه بالقلم الجاف او بالقلم الرصاص واطلع الرسم بتاعي من الصوره. حرف الاي ده دي الصوره بتاعته وده الرسم بتاعه. فده زي سامبل بسيط كده بوضح الفكره كلها. طيب ادي الفكره قدامي. عندي الفيكتور ممكن ترسم بوينت، ترسم نقطه. لو انتوا بترفعوا في مساحه، اما بتيجي تستخدم التوديليت او التوتال ستيشن وتيجي ترفع حاجه من ارض الواقع بتظهر على فايل الكاد عندك ايه؟ بوينت. هي نفس الفكره بالظبط. انا لما باجي ارسم من على الخريطه ارسم حاجه اسمها بوينت او لاين. لو انت بترسم شارع او بتاخد قطاع او الكلام ده كله بيبقى لاين. كلكم طبعا عارفين فايلات الكاد ورسمتوا قبل كده شوب دروينج ورسمتوا اسبلت، فانتوا فاهمين الفكره. الخرائط بتاعتنا بتبقى يا اما لير بوينت يا اما لير لاين يا اما بوليجون او كومبوننت اللي هي بتبقى فيها جزء من اجزاء النتورك، يعني بتبقى مشتركه على بعضها، بتبقى لاين وبوينت وبوليجون على بعض. بس هي في الاساس بتبقى بوينت. البوينت دي لو انت بترسم جامع، ترسم مدرسه، مش هترسم المدرسه ولا الجامع كله، لا انت هتحط لاند مارك بوينت ان هنا في ايه؟ مدرسه. زي مثلا جوجل مابس. تعالوا نبص على جوجل مابس اهو. جوجل مابس هتلاقيه بص هنا كشري رسلان عامل عليه بوينت. هنا مثلا المطاعم والكافيهات معمول عليها بوينت. لكن الشوارع هتلاقوا الشوارع مرسومه بشكل لاين زي ما انتم شايفين كده قدامكم. طب المباني مرسومه بشكل مربعات اهي زي ما انتم شايفين. هي دي فكره الجي اي اس. هي دي فكره الجي اي اس، ان هو بيجمع ما بين الراستر وما بين الفيكتور. طيب هل الفيكتور ده او الداتا اللي انا برسمها دي مش المفروض يبقى جواها بيانات؟ انا لما باجي ارسم جامع مثلا او مدرسه مش بكتب بياناتها، اقول مدرسه كذا اللي موجوده في شارع كذا وعنوانها كذا ورقم بياناتها كذا والكلام ده كله، اسمها ايه بالكامل، وهل هي حكوميه ولا مش حكوميه، خاصه ولا مش خاصه. الداتا اللي انا برسمها دي لو انا بضغط عليها كده مثلا بيطلع لي بيانات ليها. يقول لي خلي بالك انت واقف على البيت رقم كذا في الشارع رقم كذا بالعقار رقم كذا. لو انت واقف على كشري مثلا رسلان، لو جينا جبنا اي مطعم هيجي يقول لك ايه المطعم ده، هتلاقيه بيقول لك بياناته اهو امام مسجد الصحابه او ما اعرفش ايه الكلام ده كله، بيفتح الساعه كذا برقم تليفونه الكلام ده كله. فهي دي فكره الفيكتور، ان انت بترسم وبتدخل جوه الجي اي اس مابنج او بتدخل اتريبيوت تيبل. طيب انا عمال لما الارك بو يفتح هوريكم سامبل بسيط من اللي انا بشرحه ده على الارك بو وازاي الداتا احنا بندخلها. تمام؟ عمال لما الارك بو يفتح. طيب انا دلوقتي عندي لو ناس اشتغلت كاد بيقول لك الاكستنشن بتاع فايل الكاد عندي دبليو جي اي دي دبليو جي او دي اكس اف. ده اكستنشن. انا عندي الجي اي اس برضه ليه اكستنشن اللي هو شيف فايل دوت شيف فايل او دوت دي ام اف او دوت ام جي بي او دوت جي دي بي. دي اكستنشن بتبقى هي زي تعريف كده للداتا بتاعت الجي اي اس، نفس فكره الكاد. او زي الاكسل
لما تيجي تفتح فايل اكسل يقول لك ايه دوت، او مثلا زي الاكسل اهو هتلاقي دوت ايه دوت اكس ال اكس، او مثلا لما تيجي تفتح اي فايل تاني يقول لك في الاخر دوت جي بي جي. فاهم؟ هي نفس الفكره بالظبط اللي انا بشرح عليها. تمام معايا كده ولا مش معايا؟ في حد يا جماعه مش فاهم حاجه يقطعني في الكلام عادي ويشرح ويكمل، او يقول لي مثلا انا مش فاهم حته فلانيه، انا عايزك توضح لي الحته دي تاني، قولوا لي وانا معاكم مفيش اي مشكله. تمام يا دكتور. ماشي متشكر جدا. طيب انا زي ما انا قلت الواسطه ما هي الا عباره عن بيكسل زي ما انتم شايفين كده. البيكسل ده بيتجمع على بعضه بيكون لي الشكل اللي هو الكامل ده على بعضه. كل ما تجمع بيكسل كل ما بيكون شكل زي البازل. طيب انا دلوقتي عايز اعرف برضه لو انا راجل شغال في المساحه وعايز اعرف مستوى المبنى وارتفاعات المبنى وعايز اشوف المبنى ده عالي واطي كام طابق، الكلام ده كله، الارض اللي انا عليها ترتفع عن مستوى سطح البحر قد ايه او مستوى سطح الارض قد ايه. الجي اي اس بيوفر لي ده عن طريق حاجه اسمها دم. الدم دي صوره اقمار صناعيه بتحدد لك ارتفاعات الارض ومناسيب الارض باختلاف، حتى بتطلع منها حاجه اسمها كونتور ماب، خريطه كونتوريه. وطبعا الناس اللي شغاله في المساحه عارفه بالقصه دي، ان انت بتعمل دم وبتطلع منها الارتفاعات بتاعه الاراضي. لو انت في منطقه منخفضه هتلاقيه بيقول لك عند منسوب كذا الارض منخفضه، لو انت في منطقه مرتفعه يقول لك عن سطح الارض تبعد عن منسوب سطح الارض بقد كده هتلاقي الارتفاع بتاع الارض عن منسوب سطح البحر. كل ده بيحدده لك الدم، وكل ده بيحصل عن طريق الجي اس. طيب هل الراستر كمان فيها اتريبيوت؟ ليها بيانات. كل بيكسل من دي قلنا زي ما قلنا ليها قيمه، فبالتالي كل قيمه بتاعتها وليها رقم. فلما بنيجي نجمع راستر كامله على بعض بنجمع الارقام دي جنب بعضها بالترتيب زي سيكونس، زي كده 1 2 3 4 5 6 7، ونجمعها في راستر كامله وتبقى باينه بالنسبه لي الشكل اللي هو ده. طيب انا ماشي، خلوني افتح لكم واوريكم في الاخر اللي بيحصل. هل الراستر طيب ليها اكستنشن زي الداتا بتاعت الجي اي اس؟ احنا قلنا الداتا بتاعت الجي اي اس زي كده بيبقى ليها شيف فايل، بيبقى ليها جي دي بي، بيبقى ليها ام دي اف. هنا نفس الكلام، الراستر بيبقى ليها تف وليها ايمج وليها جي بي جي وليها اي اس سي. غير كده البرنامج مش هيعرف يقرا الاكستنشن ده. اي حاجه من الاربعه دي البرنامج مش هيعرف يقراها. تمام؟ نفس الفكره البرنامج لو انت راجل شغال مساحات او شغال ميزانيه او شغال شبكيه اي حاجه خاصه ديت، وعايز ترفع البوينت دي على الارك جي اي اس اونلاين او على الارك جي اي اس برو من الشيت الاكسل. يعني انت لما بتيجي تعمل ميزانيه وبتطلع الحاجات دي بتطلع لك في شيت اكسل، فانت بتقوم مدخل الشيت الاكسل ده اللي هو سواء كان سي اف زي سي اس في او اكس ال اكس اكس. تمام؟ الاثنين دول الاكستنشن دول تقدر تدخلها على ارك جي اس برو وتحولها لبوينت وتشتغل عليها عادي جدا. يبقى انت مش محتاج تعمل معالجه للبوينت دي، ولا محتاج تعمل اي حاجه، ولا تحطها على الكاد، ولا تعمل الكلام ده كله. هو هتعمل لها اد داتا وهتنزل عندك على طول في الجي اس بالبوينت، فيبقى انت عندك الرسمه بتاعتك كامله، مش محتاج ان انت تعمل اي حاجه فيها. معلش يا دكتور بعد اذن حضرتك، اتفضل. ايه الفرق بين الراستر والشيف فايل؟ بص يا باشا، الشيف فايل انت مثلا دلوقتي الراستر دي اللي انت بترسم منها. يعني انا لو عندي داتا راستر، لو انا عندي صوره راستر اهي، دي كده بالنسبه لي كجوجل ايرز دي صوره، دي كده صوره انا شايف الشوارع وشايف المباني وشايف الكلام ده كله. طب انا مثلا مطلوب مني ان انا اعمل مثلا تحليل للمنطقه دي، او المنطقه دي هرفع مساحه ليها، بس انا دلوقتي مش هعرف اطلع بيانات، من البتاع دي. بعمل ايه؟ برسمها، بدخل ارسم المباني والشوارع. فدي اسمها شيف فايل او فيكتور داتا. بتيجي ترسم الشارع وبترسم المباني وبترسم الاشجار وبتعمل لها بحيث ان انت تطلع الداتا دي تدخل لها بيانات زي فايل الكات كده اما بتيجي ترسم رسومات وتصميمات. لكن الراستر دي الصوره اللي انت بتاخد منها، بتقتبس منها، ان انت بترسم عليها. انت زمان كنت بتستخدم ورق الكالك ولا ما بتستخدموش؟ كنا بنستخدمه. ايوه ايوه يعني الشيف فايل انا باخد الداتا من الراستر، بعمل بالظبط الداتا اللي موجوده في الراستر. بالظبط كده. انا ممكن اوريكم سامبل منها، بص شايف السامبل ده؟ دي الراستر داتا بتاعتي، صح؟
بص انا ايه، انا قسمت المباني. انا بقى لو انا دخلت قسمت المباني، بص دي الداتا اللي انا بحتاج عليها. لو انا عملت كده على المباني، دي الداتا بتاعتي بتجيب لي مساحتها قد ايه وحاجتها قد ايه. تقدر ان انت تبين اي لاير انت عايزها اهي، البلوكات، الكاسترز، الكلام ده كله تقدر انت بترسمها كده بالمنظر ده. انت بتاخدها من على الواسطه بالمنظر ده، بتحولها كرسم بالمنظر ده، وتقدر ان انت تشتغل عليها. عايز بقى تطلع تحليل، عايز تديها لحد مثلا يبقى شايفها، عايز تحولها لخريطه، عايز تستخدمها في اي جي اس، عايز تعمل عليها تحديث وابديت بعد كده. الداتا دي بتستخدم في التخطيط او في وزاره التخطيط او الكلام ده كله، ان هم بيعملوا عليها مراحل نمو المناطق السكنيه والمدن والقرى. فاهمني؟ تمام. فانت عندك بص، ده الشيف فايل بتاعك، اللي هي الحاجات اللي انت بترسمها بايدك. الراستر اللي انت بتاخد منه. فهمت كده القصه؟ تمام. طيب عندي بعد كده الداتابيز بتاعتي. زي ما احنا قلنا سهله ان احنا تستخدم، سهل ان انت تكريتها، وسهل ان انت تحطها ممكن تستخدمها في الكاد، ممكن تحولها كاد، وممكن تحولها شيت اكسل، وممكن تحولها كي ام ال عشان تفتحها على جوجل ايرز، وممكن تعمل لها جوجل ماب. ممكن تحطها على جوجل ماب، وممكن تحطها على جوجل ايرز، وممكن تحطها على الكاد، وممكن تحطها كمان على اللهم صل على النبي، على الكيو جي اس. تمام، وتقدر ان انت تستخدمها في اي حاجه انت بتستخدمها. يعني الداتا الجي اي اس عندك ممكن تاخدها تحطها في اي حاجه انت عايزها زي ما انت عايز، وما فيهاش اي مشكله. وتقدر تطلع منها تقارير، وتقدر تطلع منها الحاجات بتاعتك اللي انت عايز تسلم مثلا لمديرك تقرير عن كذا خاصه بكذا، تقدر تعمل عليها تقرير. وده انا هجيله في السلايدات اللي جايه بعد كده. زي ما انا قلت اهو، زي ما لسه كنت بقول لك اهو، تقدر الداتا دي ان انت تحولها كي ام ال، تستخدمها في جوجل ايرز، تقدر تستخدمها في الكاد سواء الدي دبليو جي او الدي اس، تقدر تستخدمها في اللايدار لو انت بتستخدم حاجه ريموت سينسنج وحاجات بتستخدم فيها اقمار صناعيه، تقدر تستخدمها في الجي بي اس، تحطها في البرامج بتاعه الجي بي اس. لو انت عايز تضيف عليها بوينت جي بي اس او عايز تستخدمها وانت شغال في الجي بي اس تقدر تضيفها. ممكن لو الناس اللي شغاله في البرمجه تقدر تستخدمها كاكواد. الداتا دي تقدر تستخدمها لو انت هتعمل بيها موقع، هتعمل بيها اي حاجه. ماشي، كل ده بيقدر يستخدمه الجي اس. طيب يبقى نهايه الكلام بتاعي ان الجي اس يخش فيه الموديل والهندسه، ويقدر يخش فيه الريموت سينسنج والساتلايت والكلايمت، ويقدر يخش فيه اي حاجه خاصه بالسكان، ويقدر يخش فيه اي حاجه انت بتستخدمها لمساحات الاراضي او استخدامات الاراضي او شبكات الصرف والمرافق. طيب تقدر تعمل كمان زي ما انا قلت لكم ان انت تقدر تشوف، انت مثلا راجل كمساح عايز تعرف القريه بتاعتك او المدينه بتاعتك كانت من سنه 2000 كانت بكام، و2025 كانت كام. دي نفس الفكره. الجي اي اس بيوضح لك تطور نمو المدن. عندك صوره من سنه 1977 وعندك صوره سنه 2006. بصوا الفرق، بصوا هنا المساحات الفاضيه وبصوا هنا المساحات عامله ازاي. انت تقدر تشوف ده في الواقع. الجي اي اس بيساعدك ان انت تشوف ده، لكن في الواقع انت مش هتعرف تشوفه، مش هتعرف تحدد. هتقول الارض دي كانت فاضيه، زمان الارض دي كانت فاضيه، بص بقت عامله ازاي. لكن هل انت يبقى عندك احصائيات وبيانات كامله تقدر تحدد فيها المنطقه دي بقت قد ايه، مثلا عدد السكان بتاعتها، عدد المباني فيها قد ايه، الكثافه السكانيه فيها قد ايه؟ ده بيحصل عن طريق الجي اس. دي بقى اللي انا كنت بتكلم عليها. عندك بروجكت وعندك مشروع وخلصت حاجتك من الجي اي اس، وراجل المدير بتاعك مش فاهم جي اي اس او ملوش دعوه هو بالابلكيشن وملوش دعوه انت بتستخدم ايه، واهم حاجه عنده ان الشغل يخلص. عايز تطلع له تقرير، تطلع له تقول له والله احنا عملنا في المشروع ده، او يجي يقول لك يا سيد يا محمد قول لي المشروع اللي احنا فيه ده وصلنا لحد فين فيه، تابعني. او مثلا المدير مشي ومدير جديد جه عايز يعرف تبع الموقف، هتعمل له ايه؟ هتجيب له الخريطه بتاعت الجي اي اس وتقول له لا والله احنا عملنا كذا؟ هو مش هيبقى فاهم ده ومحتاج ان انت هتفهمه. لا، انت تدي له تقرير زي ده، حاجه اسمها ميتا داتا. ده ديسكريبشن بسيط عن البروجكت. تقدر ان انت من الخريطه اللي انت بتعملها، الخريطه دي مثلا تيجي تطلع منها ميتا داتا، يقول لك يا باشا انا عندي كام مبنى في الحته دي، عندي شوارع رئيسيه قد ايه، شوارع ثانويه قد ايه، انا عندي كام مسجد، عندي كام جامع، عندي كام مدرسه، والله احنا خلصنا 70% من المشروع وال 70% المتبقي موجود في الحته الفلانيه كذا وكذا وكذا. هل ده انت بتعمله مانيوال؟
لا ما بتعملوش مانيوال، انت بتعمل ده من الداتابيز اللي انت بتكريتها بالجي اي اس. يعني الداتابيز بتاعت الجي اي اس عندك جاهزه، يا دوبك هتدوس عليها كليك يمين تقول لها عايز ميتا داتا، طلعي لي وصف تقرير كامل عن الداتا ديت ان انا استخدمتها ووصلت لحد فين وباقي لي قد ايه، هتطلعها لك كامله بالشكل ده كده بالظبط. مش محتاج ان انت تتعب في اي حاجه، وده هنشرحه مع بعض يعني في الكورس وهقوله بالتفصيل البتاع. طيب انت دلوقتي خلصت الخريطه وعايز تنزل الميدان معاك خريطه، وعايز تنزل الشارع تبص على حاجه او تتاكد منها، او انت تمشي على الخريطه دي. انا اتذكر في مشروع التعداد السكاني سنه 2018 في الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء، كنا بنطبع الخرائط دي ونديها للناس اللي في الميدان اللي كانوا بيطلعوا يخبطوا على الشقق ويشوفوا بيانات السكان والكلام ده كله. تمام، احنا كنا بنعمل الكلام ده ازاي؟ كنا بنيجي نعمل حاجه اسمها لي اوت للخريطه ونديها له، تمام، ويطلع. طب هل الخريطه اقول له لا والنبي اطبع لي الخريطه كده وخلاص من على البرينتر وامشي؟ لا، كنا بنطبع الخريطه بمواصفات وحاجات معينه وشروط معينه. انا ما ينفعش دلوقتي الراجل ده نازل تبع الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء، لازم اديله خريطه موثقه بكل حاجه فيها تبع الجهاز المركزي. فبنعمل حاجه اسمها لي اوت. يعني ايه لي اوت؟ احنا عندنا كل جهه حكوميه، لو انت اشتغلت في جهات حكوميه قبل كده، كل جهه حكوميه ليها شكل معين في الخرائط. يقول لك انا عايز المباني المستشفيات بلون كذا، وعايز المدارس بلون كذا، وعايز المطافي بلون كذا، وعايز نقاط الشرطه او مراكز الشرطه بلون كذا. يقول لك دي حاجات انا امشي عليها. فكل جهه حكوميه وكل مكان انت بتشتغل فيه بيطلب خريطه بالوان معينه وحاجات معينه، عشان هي مش خلطه بيطه، مش كل جهه حكوميه تطلع خريطه ولا دي، كل حاجه وليها كيانها وليها اسلوبها. فاللي اوت او الماب ديزاين ده بيساعدنا في ده، بيساعدنا ان احنا نطلع حاجه خاصه بينا احنا زي كده بالوان وباشكال مختلفه زي ما انتم شايفين كده في الفيكتور سيمبولوجي. اللايف تري هنا مثلا هتلاقيه بشكل، تمام، هتلاقي مثلا السبرينج بشكل، هتلاقي الهاوس بشكل، هتلاقي لو حاجه فيها حفر بشكل، هتلاقي الناشونال بوردرز اللي هي حدود المحافظات بشكل، هتلاقي السكشن لاين اللي هي الحاجه خاصه مثلا بالقرى والنجوع هتلاقيها بشكل، الاسفلت رود هتلاقيها بشكل، الكونكريت رود هتلاقيه بشكل. كل جهه حكوميه ولها شكل. ده اسمه ايه؟ اسمه مفتاح الخريطه او المفتاح او الاشكال اللي انا بمشي عليها. زي عندكم كده في الكاد لما بتيجي ترسموا ديزاين بيبقى عندك ليجند للكاد يقول لك الشكل ده كذا واللون ده كذا. هي دي الفكره نفسها. طيب الراستر كمان ليها سيمبولوجي، او الراستر ان انا برسم عليها ليها سيمبولوجي. ازاي؟ ان انا اقدر اطلع حاجه زي كده. انا دلوقتي عندي دي الخريطه اللي انتم شايفينها دي كثافه السكان حسب فئات السن، كثافه السكان حسب فئات السن. يعني الناس اللي اعمارها من كذا لكذا باللون كذا، الناس اللي من اعمارها كذا كذا باللون كذا. فده كله بيحصل عن طريق السيمبولوجي. نفس الفكره دي برضه على حسب فئات السن، ليها بقى كذا اشكال. هل انت مثلا محتاج مناطق معينه؟ انت بتحدد، انت اللي بتشوف والله انا عايز الخريطه بتاعتي تكون موضحه المنطقه اللي انا شغال فيها احسن، انا عايز لا تظهر لي كذا، عايز تظهر لي كذا، انت اللي بتختار. ده هنعلمه لك في الكورس بتاع الجي اس. نفس الفكره دي برضه نفس الفكره، تمام. برضه دي مراحل، دي مراحل التطور بتاعه الكثافه السكانيه بتاعه السكان، تمام، من 2020. دي المراحل بتاعتها على مدار السنه، من بدايه السنه لحد ايه نهايتها. فانت دي برضه اناليسيس، بتشوف الكثافه السكانيه اللي في المحافظه بتاعتك او الكلام ده كله على مدار السنه بتزيد قد ايه. فعشان كده التعداد السكاني والاحصائيات والتقارير والحاجات دي بتطلع من خلال الجي اس، تمام. بس عندي بعد كده الجي اس اونلاين. الجي اس اونلاين ده زي الارك جي اس، زي الارك جي اس برو، ولكن الفرق ما بين الارك جي اس برو والكيو جي اس والارك جي اس اونلاين ان ده بيتعمل على الجهاز بتاع الكمبيوتر بتاعك او جهاز اللابتوب. اما الارك جي اس اونلاين تقدر تفتحه من اي مكان تتخيله، من التابلت بتاعك، من الموبايل بتاعك، من اي لاب غيرك. لو انت قاعد في اي مكان تاني تقدر تفتح الارك جي اس اونلاين وتشتغل عليه. انت مثلا اتزنقت في حاجه وعندك ميتنج وانت معكش اللاب، نسيت اللاب بتاعك، تقدر تفتح الخريطه بتاعتك وتقدر تفتح الداتا بتاعتك من على الموبايل. مش محتاج ان انت تفتح لاب او تفتح اي حاجه.
ممكن تبعت لصديقك تقول له مثلا خش افتح الحاجه دي، ممكن تشيرها مع اصحابك وتشيرها مع الناس بتوعك، مش محتاج ان انت لازم تفتح الجهاز بتاعك أو الكلام ده كله. فكل ده عن طريق حاجه اسمها الجي اي اس اونلاين، وده نفس الفكره بالظبط اللي بيشتغل بيها الارك جي اس او. ممكن تشتغل على الارك جي اس اونلاين وتعمل حاجات تانية. طيب زي ايه؟ انا عندي مثلا دي داشبورد معموله ارك جي اس اونلاين، دي اونلاين. اي حد فيكم دلوقتي قاعد ممكن ابعت له اللينك، هيفتحها يخش عليها كانه شغال معايا بالظبط فيها. ده الفرق ما بين الارك جي اس برو وما بين الارك جي اس اونلاين. ان الارك جي اس اونلاين على السيرفر عام كلاود، تقدر تفتحه من اي حته. دي خريطه، دي داشبورد. انا دلوقتي راجل شغال في الوحده الصحيه، او شغال في مستشفى، او شغال في وزاره الصحه، وعايز اعمل داشبورد زي دي على مديري، اعرضه، اقول له والله انا عندي ماسك مثلا انا في وزاره الصحه او في مديريه الصحه اللي في القليوبيه، وعايز اعرف انا عندي كم مستشفى وكم وحده صحيه وكم نقطه اسعاف وكم بنك دم وكم حضانات اللي هي بتاعت البيبي. طيب الجي اس عمل لي الداتا اللي انتم شايفينها دي. انا دلوقتي الراجل ده هيجي يفتح، هيخش على الخانكه، تمام، هيطلع له ايه؟ ماشي، هيخش على الخانكه. انا عندي دلوقتي في القليوبيه كلها عدد المستشفيات 28 مستشفى، 51 وحده، و62 اسعاف، و10 بنك دم، و25 حضانه. يقدر يجيب لي ايه؟ يقدر يجيب لي المستشفى. انا عايز المستشفى المركزي بقى يجيب لي مكانها، ويقول لي احصائياتها ايه، ويقول لي الدنيا بتاعتها ايه، وفيها السراير، فيها كام سرير؟ 84 سرير، تمام، ويقول لي الاحصائيات بتاعتها قد ايه، ويقول لي رقم التواصل. يبقى ده ساعدني في الجي اس ولا لا؟ يبقى انا دلوقتي كراجل عام اهو قاعد في القليوبيه وعايز اعرف المستشفيات اللي حواليا، انا ما اعرفش حاجه، انا راجل لسه جاي القليوبيه وما اعرفش حاجه. اعمل ايه؟ افتح الداشبورد دي من اي موبايل او من اي جهاز، واقدر اخش اشوف الدنيا. عندي مثلا شبه خيمه، تمام، عندي القناطر الخيريه، لو دخلت عليها اهو مركز الصحه بتاع القناطر الخيريه، او مثلا ثواني، انا اهو، انا لو دخلت كده ماشي، ماشي، دخلت هنا اهو، هي بس معمله ما بترفش وبتعمل. لو انا دخلت هنا كده، تمام، بيبان عندي اهو شكل السراير وشكل المستشفى، وبيقول لي الدنيا فيها ايه. لو انا ضغطت هنا مثلا بنك دم اهو، هيطلع لي بنك الدم ده في المناطق الخيريه وبالعنوان، وهتلاقي في العنوان بتاعه. لو انت مثلا لا قدر الله محتاج بنك دم او محتاج حاجه، تقدر ان انت تطلعه. ادي الداشبورد، وادي الخريطه، وادي الفيكتور بتاعي. اللي كان بيسالني على الفرق ما بين الراستر وما بين الشيب فايل، النقط القلوب دي والسياري دي والحاجات دي، ده الشيب فايل بتاعي، دي الداتا اللي انا رسمت عليها. انا عارف ان هنا في مستشفى، فعملت بوينت بحيث ان انا اقدر اعمل الداشبورد دي بتاعتي. حاجه تانية بيعملها الارك جي اس اونلاين، حاجه اسمها ستوري ماب. حاجه اسمها ستوري ماب. انا دلوقتي عندي محافظ الجيزه مثلا، او محافظ اي محافظ لسه جاي جديد وعايز يتعرف على المحافظه بتاعتي، وعايز يشوف الخدمات وعايز يشوف الكلام ده كله. بنعمل حاجه اسمها ستوري ماب. يعني ايه ستوري ماب؟ يعني انا بجمع الخرائط بتاعتي في شكل مقاله، تمام، بحيث ان انا الراجل ده انا مش هقعد افتح له خريطه او هقعد اشرح له الخريطه دي بتتكلم عن ايه والكلام ده كله. لا، هو هيفتح البتاع بالمنظر ده كده، وهيقول ان الخريطه دي وجنبيها كلام. هتيجي عند الخريطه الثانيه، تمام، هتلاقي فيه كلام برضه، هتشرح له عرض زي برزنتيشن كده. فالراجل ده هيحترمك وهيشوفك وهيعرف ان انت فاهم وعارف انت بتعمل ايه. فده من ضمن الحاجات اللي بيعملها الارك جي اس اونلاين، وبيعملها مجال الجي اس، تمام. اخر حاجه برضو معانا انا حبيت برضو اقولها، دي برضو ستوري ماب تاريخيه. تقدر ان انت لو انت شغال في اي جهه اثار او اي جهه تاريخيه، تقدر تعمل ستوري ماب بالشكل ده زي ما انت شايف، وبالخرائط بتاعتها، وبدعمها بالخرائط، وتقدر ان انت تحط فيها حاجه. طيب ممكن تستخدم بقى الحاجه دي في حاجه تانية حلوه قوي. انت راجل دلوقتي عايز تشتغل وعايز تعمل سي في محترم، تمام، وتقول يا جماعه انا هعمل سي في محترم وعايز اقدم في شركات في السعوديه، في مصر، في اي حته. تعمل حاجه اسمها بورتفوليو. البورتفوليو ده ممكن تعمله عن طريق ايه؟ الستوري ماب، اللي هو بيتعمل عن طريق الجي اس. تعمل بقى ايه؟ تحط المشاريع بتاعتك اللي انت اشتغلتها، تعرضها في شكل ستوري ماب زي ما انت شايف كده. فالراجل لما يجي يبص على الانترفيو، تعملها لينك وتاخدها لينك وتحطها في السي في. فالراجل لما يجي يفتح
يقول لك انت اشتغلت في ايه قبل كده، ما تقولوش والله انا اشتغلت في الحته الفلانيه والحته الفلانيه والحته الفلانيه. تخليك ذكي، تقول له لا انا اشتغلت، تمام. شوف اللينك عندك في السي في وشوف، وهتلاقي المشاريع اللي انا عملتها بالصوت وبالصوره وبالدليل وكل حاجه موجوده عندك وبالداتابيز. ده اللي جي اس بيعمله، وده اللي ببساطه بيعمله مجال الجي اس. انا مش هطول عليكم، انا كده خلصت الشرح بتاعي، واتمنى ان اكون وصلت يعني جزء كبير جدا من المعلومه لكل الناس اللي مش هتقدر تفهم جي اس دلوقتي، يكون عندها الكونسبت بتاع الجي اس، وتكون ان هي فهمت يعني ايه جي اس. انا دلوقتي في انتظار اسئلتكم، في انتظار مقترحاتكم، وما عنديش اي مشكله خالص. انا كده خلصت. اتفضل يا باشمهندس محمد، وسط في انتظار اسئلتكم. شكرا جدا ليك يا دكتور محمد، واتمنى انك تكون استفادت من حضرتك. وان شاء الله زي ما قلنا احنا عرضنا بعض النماذج اللي الدكتور هيشرحها ان شاء الله في الكورس، وكمان النماذج اللي الناس مش يعني ايه محتاجه تبدا عليها ان شاء الله. تمام. اذا في حد عنده اي سؤال ممكن يتفضل يساله، احنا منتظرين اي سؤال. طيب احنا شاكرين جدا ليكم ان احنا كنا مع بعض النهارده، وان شاء الله نحاول ان احنا نساعدكم انا حابب ولو بس بنسبه 1%. باشمهندس محمد، انا حابب اوضح حاجه بس اخيره قبل اتفضل. ما اوضح بس الليفلات بتاعه الكورس بتاعنا، عشان الناس تبقى فاهمه الكورس بتاعنا الليفلات بتاعته هتبقى عامله ايه، وانا هشرح له ايه بسرعه سريعا كده، مش هطول ماشي. عليكم. يعني يا ريت في 8 دقايق بالظبط عشان خاطر المكالمه ما تقفلش مننا لا واحنا لا مع لا لا، الناس. خلاص انا هشرح بسرعه كده دلوقتي، بسرعه كده جايا. تمام. الليفلات بتاعت الكورس بتاعتنا يا شباب هتبقى عباره اول حاجه الليفل، ان انا هشرح لك مقدمه سريعه عن الجي اس، وزي ما انا شرحت كده في المحاضره اللي هي الويبينايز البسيط ده، بس انا هشرح لك بقى بالتفاصيل، وازاي ترسم الداتا، وازاي تعمل داتابيز، وازاي تعمل الحاجات دي كلها، وايه الفرق ما بين الراستر والفيكتور، تقدر ازاي تعمل لاي اوت. هشرح لك كمان ازاي تعمل نتورك، ازاي تشتغل على الشبكات بتاعتك لو انت شغال في شركه ميه او شركه صرف، او شغال في اي جهه خاصه بالمرافق، ازاي تستخدم الجي اي اس فيها. هشرح لك كمان الارك جي اس اونلاين، ازاي تعمل داشبورد وستوري ماب زي اللي انا وريتها لكم دي. تمام. هشرح لكم كمان ازاي تعملوا زي موديل بيلدر. يعني ايه موديل بيلدر؟ يعني تقدر ان انت تجمع التولز بتاعتك في حاجه معينه، بحيث ان انت ما تقعدش تكور التولز وما تقعدش تتعب قوي في الشغل بتاع الجي اس. حاجه بسيطه كده ترنها زي كود بايثون او كود برمجه يلخص لك الدنيا كلها. هشرح لكم كمان الكيو جي اي اس ايه هو، وازاي بنستخدمه زي الارك جي اي اس برو. والناس اللي هي مثلا تقدر ان هي لو عندها مشاريع بسيطه مش عايزه تصرف عليها فلوس، ازاي تستخدم الجي اي اس فيها، ونفس الفكره ونفس المجالات. كل ده هيتشرح وبدون اي مشكله خالص. ولو احتجتوا اي حاجه انا تحت امركم في اي وقت، وهتلاقوا ارقام تليفوناتي والحاجات مع الباشمهندس محمد، او هتلاقوها موجوده على الصفحه الرسميه بتاعت شركه فيس تيب. ولو عوزتوا اي حاجه انا تحت امركم، مفيش اي مشكله. ومتشكر جدا ليكم، واسف على الاطاله. شاكر جدا ليكم انكم حضرتوا معانا النهارده، وان شاء الله طبعا زي ما قلنا اللي احنا عرضناه ده مجرد بدايه بس للعناوين اللي احنا هنشتغل عليها، لان احنا لو شرحنا باستفاضه مش هنقضي هناخد وقت كبير جدا. ولكن زي ما قلنا الخبرات اللي الدكتور محمد عرضها، المشاريع اللي احنا بنتكلم فيها دي كلها حاجات هتكون موجوده في الكورس ان شاء الله. وعشان حضراتكم حضرتوا معانا النهارده وحضرتوا لاخر الويبينار، ففي خصم مجاني 20% من ثمن الكورس لكل الناس اللي حضرت معانا النهارده. فيشرفنا جدا ان احنا نبدا مع بعض اول دفعه في الجي اس، في انتظاركم ان شاء الله. ولو في اي استفسارات تقدروا تبعتوا لنا على ارقام الواتساب اللي موجوده على الصفحه. في حد حابب يسال في اي حاجه احنا معاكم. معلش يا باشمهندس، المده بتاعت الكورس قد ايه؟ مده الكورس هتبقى 2.5 شهر. الكورس متاح اونلاين، متاح اونلاين ومتاح اوفلاين، فعلى حسب النظام اللي حضرتك مرتاح فيه هيكون بمعدل موجود. كم محاضره في الاسبوع؟ 2 محاضرات في الاسبوع. ولو في اي تفاصيل تانية الدكتور معاك ممكن يرد عليك. اتفضل يا دكتور محمد. انا معاك لو في اي حاجه تقول عايز لهم. تسال عليها انا معاك. خلاص تمام. الكورس هيبقى فيه تطبيق عملي، بحيث ان انت حضرتك هيبقى معاك كل ليفل احنا بنشتغل عليه. بعد ما بنخلص الليفل ده بيبقى معاك تطبيق عملي شامل، وهيكون معايا ان شاء الله في كل حاجه انت بتطبقها وشرحتها لك في الليفل ده،
بحيث ان انت اللي بتشتغل بايدك. في شهاده يا دكتور؟ في شهاده؟ اكيد في شهاده طبعا. في شهاده تدريب في نهايه الكورس بعد ما الدكتور محمد بيعمل اختبارات للجميع اللي حضر عشان نضمن ان انتوا فعلا بقيت مؤهل انك تشتغل. اكيد ده هيكون أكيد في شهاده طبعاً. تدريب. ولو حضرتك ما عدتش الاختبار هتعيد الكورس تاني في الاجزاء اللي حضرتك وفي ميزه بدون تانية. اي رسوم. في ميزه تانية يا باشمهندس محمد، ان اي حد هياخد معايا الكورس بعد ما بيخلص الكورس بتاعه انا هقدر ان انا اساعده في ان انا اعمل له سي في وبورتفوليو محترم يؤهله ان هو يروح يقدم فيه في اي شركه بره او اي مجال هو حابب يشتغل فيه خاص بالجايز. ده شيء جميل جدا كتر وانا خيرك يا شخصيا ما دكتور كنتش والله، اعرفه. يعني والله تسلم يا دكتور. ربنا احنا يخليك يا باشا. بنحاول ان احنا نقدم خدمه ممتازه في فرقه الطب، مش مجرد كورس وخلاص او عدد محاضرات كتير او محتوى كبير. لا، لازم تتعلم الحاجه صح وكل حاجه لازم تاخد وقتها. يعني في ناس من اللي لا حاضرين والله يعني معانا في بصراحة كورسات المكتب الفني استفدنا والله من الدكتور محمد، يعني ما شاء الله عليه، يعني يعني هو بس ادى نبذة كده ونبذة باستفاضة بمعنى أصح يعني. ان طبعا شاء الله انا ان شاء الله تشرفونا باذن طبعا. الله تبقى معايا تشتغل بايدك لحظه بلحظه كانك انت بتطبق، مش مجرد شخص متلقي. لا، انت هتشتغل بايدك وهديك الحاجه انت تشتغلها بايدك، بحيث ان انت رحت اي مشروع او اي حاجه خاصه بالجي اس تبقى انت عارف انت بتستخدم الحاجه، ما تقولش انا خدت الكورس ونسيته ومش فاكر عنه اي حاجه. تمام. دلوقتي هندسة، طيب لو عايزين نقدم في مكان معين ممكن نقدم في أماكن زي إيه؟ يعني بقى أنا عارف مثلا بعد ما أخلص الكورس هشتغل في مكان ممكن قدام منه يعني مكان فلاني. بنتكلم لو انت بتتكلم مثلا في جهات حكوميه، اي وزاره حكوميه دلوقتي فيها قسم جي اس. عندك مثلا هدي امثله بسيطه، عندك وزاره التخطيط، المعهد القومي للتخطيط، وزاره الصحه، عندك وزاره التنميه المحليه، وعندك الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء. طالب وانا عارف ان الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء طالب جي اس دلوقتي عشان التعداد السكاني. عندك اي جهه حكوميه او اي وزاره عندك فيها قسم جي اس. هو تمام. دخل بجانب دلوقتي الفريلانس حضرتك دكتور كمان. في كل المجالات دلوقتي بقى في جاي. بالظبط، بجانب كل الفريلانس. المجالات. يعني حضرتك ممكن عندك مثلا لو انت شغال عندك مثلا شبكه الصرف الصحي او شركه مياه الشرب والصرف الصحي فيها جي اس. تمام. المطافي فيها فيها شركات جي اس. وزاره الاوقاف دلوقتي فيها جي اس. كل مجال فيه جي اي اس. يعني احنا زي ما قلنا من اول السوبر ماركت بيعمل سيستم لنفسه، ده اسمه جي اي اس، نظم حضرتك معلومات انا دلوقتي جغرافيه. شغال في مثلا شركات الاغذيه، شركات المشروبات الغذائيه. انا شغال في شركه كوكاكولا فيها جي اس. فاي حد شركه دومتي فيها جي اس، شركه حلاوه الميزان فيها جي اس، شركه ده محدش يتخيل ان هو يسمع الكلام ده في جي اس. ليه؟ لان جي اس الناس فاهماه ان هو مجرد برنامج بيرسم خرائط بيعمل بعض التحليلات وشكرا. لكن لا، بالعكس، نظم المعلومات الجغرافيه شامله كل حاجه. وكمان لاي تخصص انت عايز تبدا فيه وتشتغل فيه، مش شامله مجرد خريطه شركة بنرسمها جهينة. بلون كويس. كل الشركات، القطاع الأغذية، قطاع الأمن، الوزارات، كل التخصصات اللي ممكن تخطر على بالك واللي ما تخطرش على بالك فيها نظم معلومات جغرافية. طيب يا دكتور معلش سؤال أخير، هو فرص العمل فيها بتكون سهلة وكده ولا بيبقى فيها صعوبة ساعة التقديم؟ وبالنسبة للمرتبات المرتبات ممكن تكون بتبدأ من فرنج كام؟ يعني المرتبات دي انا ما اقدرش اتكلم في حته المرتبات دي، لان كل شركه وليها نظام في مرتباتها. تمام. وبيبقى على حسب البروجكت وعلى حسب الحاجه اللي انت تشتغل فيها. فكل واحد يعني دايما على حسب كمان خبرتك. فدي كمان بتفرق، يعني انت على حسب الخبره بتاعتك وعلى حسب المشروع وعلى حسب الجهه اللي انت شغال فيها. لكن ملهاش بداية معينة ممكن نقول ما تقلش عنها وكده، صح؟ لا ما لهاش بدايه معينه. يا باشمهندس، حضرتك لما تنزل السوق وتشوف بنفسك هتعرف بنفسك السوق محتاج ايه وهتشتغل بنفسك ومع الوقت هتطور من نفسك. لازم في الاول هتبدأ من البداية. فاهمك يا دكتور، بس لكن أنا بتكلم من نقطة اللي هو كده كده الواحد شغال أصلا في مجال بقاله 5 سنين بقاله 10 سنين، فعشان ينقل في مكان يبدأ من الزيرو، فأنا ببقى عايز أعرف بس البداية تكون عاملة إزاي، شكلها إيه؟ لا، كمرتبات في البداية مش هتكون برضو متواضعة أو لا، هتكون مقبولة في الوضع الحالي. طيب يا باشمهندس محمد، عشان البرنامج ما يفصلش احنا معاهم. لو حابين نبعت لينك تاني ما عندناش مانع. احنا حابين نفيد الناس اكتر استفادة. احنا معاكم. بالظبط.
انا سامعكم يا جماعه، انا ما عنديش اي مشكله، انا قاعد معاكم وسامعكم في كل مسؤولياتكم وكل مقترحاتكم اللي انتوا حبيتوا. وعلى العموم كمان ارقام الواتساب موجوده، وبرضه هنخلي فيه طريقه تواصل مع دكتور محمد كمان، عشان اذا حد حابب يتواصل معاه بشكل شخصي يتقالوا في الكورس او يتقالوا في المجال، برضه احنا موجودين، مفيش اي مشاكل. خلاص تمام. تمام يا باشمهندسين، تشرفنا جدا بيكم، وان شاء الله تنورونا ونتشرف بيكم تكونوا معانا في الجائزة. السلام عليكم.